الشاعر الشيخ زياد بن حجاب بن نحيت، فليتفضل. الشعر موقف، والشعر وإن كان ما هز الوجود. الشعر موقف، والشعر وإن كان ما هز الوجود. وشم بغابه واشهد ان ذي فرصتي ونالها، الحمد لله يسر الموقف وبارك بالجهود بالحفله اللي من سمع ترحيب اهلها جالها. يا مرحبا يا مرحبا ترحيب تمزج بطيب وريح عود، باسمي وباسم شيوخ حرب وباسم كل رجالها. سلام يا مشعل ابن عبد العزيز، يا مرحبا وترحيب تمزج بطيب وريح عود، باسمي وباسم شيوخ حرب وباسم كل رجالها. سلام يا مشعل ابن عبد العزيز ابن سعود، يلي بديت الطيبة والطيبة يعنالها. الآن يا مشعل سعيت وكان مسعاكم حمود، وعدت للأذهان تقدير الإبل واشكالها، عزيت أثمان الإبل وحييت تاريخ الجدود. من عقب ما كادت تقول الحال يرثالها، خليت اغلى من الذهب تسوى ملايين النقود، لين القبايل عودوا يشرون كل عيالها. من يوم صار اسمك بها واسعارها ترقى سنود، كم واحد نفسه بها وابطى وهو ما طالها. والناس كل يا طويل العمر من جوده يجود، وحنا نجود بما تجود نفوسنا باموالها. يا سيدي حنا قبايل حرب من كل الحدود، من مملكتنا الغالية. يا سيدي حنا قبايل حرب من كل الحدود، من مملكتنا الغالية بسهولها وجبالها. جينا نرحب فيك والترحيب في مثلك يزود، ونثني لأمير المنطقة ترحيب تنيزهالها. جينا نرحب فيك والترحيب في مثلك يزود، ونثني لأمير المنطقة ترحيب تنيزهالها. فيصل أمير المنطقة خلى الأمن فيها يسود، ثم التفت للتنمية بهمومها ومالها، ولا يهون النايب اللي شوفته تروي الجبود، ولا يهون النايب اللي شوفته تروي الجبود. عقلية متميزة صعب تجد أمثالها، ويا خادم البيتين، ويا خادم البيتين لك منا مواثيق وعهود، ويا خادم البيتين لك منا مواثيق وعهود. نمشي بدرب اجدادنا ما يختلف من والها، يا الحاكم اللي كل ما زادت بهالدنيا يزود، حب ووفا للديرة اللي نستظل ظلالها. وحنا قبايل حرب عدوان النصارى واليهود، وحنا قبايل حرب عدوان النصارى واليهود. ما ننشده للمعركة عن أرضها وطوالها، تامر علينا كلنا وحنا تحت أمرك جنود. لله ثم الهدير اللي ما نسينا فضالها، والله ما تلقى بيننا يا سيدي رجل شرود. حنا الشجاعة شاربين مبلقة فنجالها، والله ما تلقى بيننا يا سيدي رجل شرود. حنا الشجاعة شاربين مبلقة فنجالها، واللي اختلط بالجو عج وصارت الايام سود. حنا لها يا سيدي، حنا لها، حنا لها. وكثر الكلام الناس قالوا قبلنا، واللي اختلط بالجو عج وصارت الايام سود. حنا لها يا سيدي، حنا لها، حنا لها. وكثر الكلام الناس قبلنا، وكثر الكلام الناس قالوا قبلنا، ما فيه فوت، واللي يبرهن صحة اقوال الرجال افعالها. سلامتك.